السلام عليكم، اواني شعيب كيرحب بكم. كنديروا معكم live من اواني شعيب البرنوصي. كاين عندنا واحد المفاجاة واعره، واحد المفاجاة spéciale، واحد المفاجاة خطيرة جدا في هذا ال live اللي كنديروا لكم اليوم من اواني شعيب البرنوصي. عافاكم ركزوا معايا مزيان. جبنا لكم واحد التفصيل، تفصيل doré transparent اللي كنا كنبيعوا لكم ب 50 درهم. هذا تقريبا نمره 36، كنا كنبيعوه لكم ب 50 درهم. المفاجاة ديال هذا ال live هو ان هذا التفصيل درنا ليه ثمن خيالي اللي هو 400 ريال. تخيلوا معايا ان هذا التفصيل اللي كنا كنبيعوه ب 1000 ريال doré prestige، هذا راه ديال الزاج ماشي ديال البلاستيك، هذا راه زاج، عوض 1000 ريال او عوض 80 درهم درنا ليه 400 ريال. هذا ثمن حقيقي، ثمن ديال بصح وحصري عند اواني شعيب. انا غنوريكم التفصيل قداش. انا نعطيكم شي طبيسيل صغيور باش نحطو وسط منه وتشوفوا التفصيل قداش كبير. شوفوا التفصيل قداش. هاد التفصيل اللي كتشوفوا نتوما دابا ديال الزاج doré، الثمن ديالو 400 ريال حصريا. عافاكم الاخوان، كلشي كتب حصريا عند اواني شعيب. كلشي في les commentaires يكتب حصريا عند اواني شعيب 400 ريال فقط. تفصيل ديال ال dessert الكبير 400 ريال. هاد التويشيات غنبيعو لكم ثلاثة ب 400 ريال. الموس والبالا الثمن ديالهم بجوج ب 400 ريال. المقله ب 400 ريال. ثلاثة من هاد التويشيات بلاستيك 400 ريال. حتى هاد التويشيات 400 ريال. الكاس ديال العصير كيرجع لكم من جديد، ستة ديال الكيسان ب 400 ريال. ال bonbonnière الواعره، ال bonbonnière الجديده، ال bonbonnière المدخمه الانيقه درنا ليها جوج ب 400 ريال. هاد التويشيات اللي كتشوفونا هادو doré ولكن صغار شويه، شوف غير ما عندهم اليدين ديال البلاستيك. حتى هادو ب 400 ريال وحتى الكبير ب 400 ريال. واش كاين شي ثمن كثر من هذا؟ واش كاين شي ثمن فحال هذا غتلقاوه في المغرب؟ لا، الا عند اواني شعيب. مرحبا بكم الاخوان. شوفوا معايا الفراقه 1200 ريال على 3، 1200 ريال. الكاس غتاخذوا جوج باكيات ب 1200 ريال، حتى هذا ب 1200 ريال. العصاره ديال الليمون manuelle عوض 2600 غتاخذوها فقط ب 1200 ريال. سوبيرا غتاخذوها ب 1200 ريال. جوج ديال الليمون فقط ب 1200 ريال. وعندنا بزاف ديال العروض. هاد السلعة اللي كتشوفوا دابا غتلقاوها فقط عند اواني شعيب حصريا. اواني شعيب البرنوصي، المحل ديالنا في البرنوصي هو هذا. حنا جينا ملاصقين مع استوديو ياسين، استوديو ياسين المحل الاول ملاصقه معنا هاد ال coffee، حنا ملاصقين معاها. اواني شعيب، اواني شعيب البرنوصي كلكم كتعرفوها. جينا en face مع الظهر اللوراني ديال النيابه. مرحبا بكم الاخوان ومرحبا بجميع الزبناء ديالنا الكرام على هذا البث المباشر. مضخمه اليوم الاخوان، مضخمه ونايضه ومبلبله ب les promotions. هاد الصوت اللي كتشوفوا دابا كاين حتى في اواني شعيب المدينة ورا بنك المغرب. كلكم كتعجبكم اواني شعيب المدينة وكلكم كتجيو ليها من مختلف المدن المغربية، بحكم ان المحل ديال المدينة محل كبير وكتلقاو فيه راحتكم اكثر. مرحبا بكم في المدينة وفي البرنوصي وحتى في القرية حدا النيابة وحتى في الحي المحمدي. 99 درهم. شوف معايا، 99 درهم، 99 درهم ال blender يا اخي، حصريا ب 99 درهم عند اواني شعيب. زيد يا اخي، كل شيء يكتب حصريا عند اواني شعيب. ضراب و mixeur. اليوم غنعطيكم غير السلعة اللي حصريا عندنا فقط، حصريا. الضراب وال mixeur، ضراب وال mixeur عوض ما تاخذوا الضراب ب 2400 وتاخذوا ال mixeur ب 2400 هي 4800، كنجيبوا لكم ضراب mixeur بجوجهم. ب 120 درهم. حمزة اجي اخويا معايا، اجي تعالى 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 هنا، ركب لي اخويا الضراب الله يرضي عليك، نوريو الناس هاد الضراب كيفاش كيخدم. ضراب او mixeur. زيد اخويا، ارى ليا، ركب ليا التويشيه، زيد ست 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 ست. شوف ها هو غيخدم الضراب دابا. 3 2 1، ها هو خدم ضراب دابا، بلاتي زيد، ها هو خدم ضراب والموتور واعر وكيطلع ب la vitesse واعره. شوف شوف، بلاتي بلاتي، زيد. دابا غنقولوا hop là وغنخدموه mixeur. شد شد اخويا، شد شد شد، خلي هذاك ماشي مشكل. ارى ليا نخدموه mixeur يا اخي. زيد خشي هنايا، خدم، بلاتي، لا يمكن ال mixeur، لا خصك تحيد هذيك. زيد زيد زيد، بلاتي، شد، اخشي لي هادي مزيان. يلا خدم دابا، بلاتي، شي تويشيه كتخدمو هنا صراحة ومازال ما عرفناش لها. بلاتي، بقى بقى معايا، بقى معايا، بقى معايا. ها هو خدام ها. يخدموا بجوج. اه، في دقه واحده. ضراب او mixeur، الثمن ديالو 2400. ضراب و mixeur 120 درهم، حصريا عند اواني شعيب. كلشي كسب حصريا عند اواني شعيب. شوفوا معايا الاخوان، الشوفاج 1200 ديال les watts 99 درهم، البرمة اللي ايد inox 180 درهم، واللي بغى يد بلاستيك 190 درهم، البانيني 99 درهم، الطراب 1000 ريال، اللي كبر منه 1200 ريال، 99 درهم، 99 درهم، 90 درهم، 90 درهم، 1200 ريال. ال blender الوحش 230 درهم، ال blender ice اللي كطحن الثلج 4000 ريال، واللي ماشي ice 170 درهم. اواني شعيب كيرحب بكم. نيضه مبلبله هاد ال week-end الاخوان. العجانه ايتيما 12000 ريال فيها ثمن واعر. بغينا اي واحد كيشوف ال live يدير لينا j'aime ويكتب لينا في التعاليق فين كتسكنوا. كلشي يكتب لينا في les commentaires المدينة اللي كتسكنوا فيها باش نعرفوا شكون هي اكثر مدينة كتواجد معنا بقوة في هذا ال live. جوج ترموسات جرانيت 130 درهم، جوج ترموسات جرانيت، جوج ترموسات جرانيت 130 درهم. شوف، جوج ترموسات بريستيج 150 درهم. هادو جوج كنا كنبيعوهم ب 3600، درنا ليهم غير 130 درهم. حتى هاد الكحلين بهاد التويشيات 130 درهم. الترموس ديال العروسة درنا ليها 120 درهم. oh my God. وهادو جوج ديال الرخامه ب 100 درهم، حصريا عند اواني شعيب. الفورنو ايتيمات حتى هو مازال متوفر عندنا. مرحبا بكم، اواني شعيب كيرحب بكم. نرحب بكم من جديد سيداتي سادتي الافاضل على هذا البث المباشر. طاجين درنا ليه 400 ريال، جبيبنات كبار درنا 3 ب 20 درهم، طبيصلات درنا 6 ب 20 درهم، الكيسان درنا جوج باكيات ب 30 درهم، ال carafe ديال القرعة درنا لها فقط 30 درهم هي وهذا، حتى هذا كذلك درنا ليه 30 درهم. هاد الكويسات بالرجيله حتى هما درنا لهم 30 درهم. ولكن الناس اللي يلاه التحقوا بينا دابا ال live، الناس اللي يلاه التحقوا بينا دابا ال live، بغينا نقول لكم انه كاينه مفاجاة في محل اواني شعيب. محلتنا كاملين، هاد التبصيل هذا الكبير اللي كنا كنبيعوا لكم ب 1000 ريال واللي normalement كيدير 80 درهم، درنا ليه 400 ريال، 400 ريال يا اخي. هاد التبصيل هذا كنا غنعطيوه فابور، ولكن لانه ما خفنا من خفنا انه الناس يجيو بكثره، درنا ليه ثمن رمزي. هذا رمزي 20 درهم. خصكم تعرفوا ان هذا ب 400 ريال راه ثمن رمزي. شوفوا قداش التبصيل، شوف شوف، تخيل معايا التبصيل الكبير prestige doré transparent كنا كنبيعوه ب 1000 ريال، كيدير هو 80 درهم، حنا درنا ليه 400 ريال، 400 ريال اخويا، 400 ريال يا اخي، ثمن حصري. وصراحة بغيت ال clients ديالنا كاملين يستافدوا من ال promotion ديال هذا التبصيل. لانه العدد ماشي محدود، ولكن محدود جدا. غادي يكون disponible الخميس والجمعه، لا، الجمعة والسبت والحد. اللي غادي يجي الجمعة والسبت والحد راه هو اللي غيقدر ياخذ هذا التبصيل ب 400 ريال. عافاكم، واحد الكلمة مهمة بغيت نقولها: سارعوا قبل نفاذ المخزون. راه لا بقيتي حتى السيمانة الجاية غتقدر تلقى التبصيل تقاده، لان 400 ريال ثمن ماشي normal، 400 ريال ثمن ماشي طبيعي، 400 ريال ثمن ماشي عادي. غدا الجمعة اواني شعيب كيشد لكم واحد التبصيل واعر بريستيج، كنا كنبيعوه ب 1000 ريال، 1200، درنا ليه 400 ريال. كلشي partager ال live. شتي ال partage ديالكم فين وصلنا؟ ولينا عاطينكم تبصيل نمره 36 ديبي كنبيعوه لكم ب 400 ريال. شفتوا ال partage ديالكم فين وصلنا؟ كلشي partager ال live، حيت بال partage ديالكم نقدر نشد شي كوكوط وندير ليه 1000 ريال. قد ما بارطاجيتو ال live وقد ما كانوا المشاهدات طالعين، قد ما كنهبطوا في الاثمنه. كلشي partager ال live. 400 ريال يا اخي، 400 ريال. انا فرحان بزاف لانني كنبيع التبصيل ب 400 ريال. انا سعيد جدا لان الناس اللي غيتقداو عندنا غيفرحوا وغياخذوا التبصيل ب 400 ريال. عافاكم، كلشي يكتب حصريا، حصريا عند اواني شعيب، حصريا، او حصريا. 3 ب 70 درهم. شوف، 3 ب 1400 ريال، ثلاثة الكاسرونات، 10 جبابن كبار ب 70 درهم، جوج مقالي granit la marque تيتانيك ب 70 درهم، plateau métal واعر ديال ترموسات وداك الشيء ب 70 درهم. هاد السلعة اللي كتشوفوا دابا نتوما الان مباشرة في محلات اواني شعيب. كنديروا معكم دابا live من البرنوسي ورا النيابه، ولكن هاد السلعة راه كاينه حتى في المدينة ورا بنك المغرب. بنك المغرب، اللي وصل لبنك المغرب يسول على اواني شعيب، اللي وصل لجردة الحمام يسول على اواني شعيب، اللي وصل لحدا البرنس يسول على اواني شعيب، اللي وصل لحدا كره ارضية يسول على اواني شعيب. هاد الناس كاملين اللي هنا كنقول لهم شكرا، وغنعطيكم كادوات. غنخرج للزنقه حدا الكره ارضية وحدا البرنس وغنفرق على الناس كادوات شي نهار ان شاء الله قريبا. علاش؟ لانهم كينعتوا المحلات ديالنا. الناس كيجيو من طنجه، فاس، مكناس، كينعتوا المحلات ديالنا. حتى هنا في البرنوسي الناس كيكونوا حدا طريق وتيكونوا في اي بلاصة في البرنوسي. البرنوسي كامل كامل كيعرف اواني شعيب وكيدعم اواني شعيب. علاش؟ لانه من هنا بدينا، من البرنوسي كانت البدايه. نعم، محل واحد، محل. علاش كاين كيكذب وكيقول لهم كاين محل اخر؟ كيلصق الفشل ديالو في الفشل. جميل جدا. شوف حليمه، واحد القضية جميلة نقولها للناس، مرة مرة كنبغي نعطي النصائح. اي انسان كيبغي ينجح كيخصو يجتهد، لان الاجتهاد زوين. اللي بغى يخدم يجتهد، اللي بغى ينجح يجتهد، اللي بغى يوصل يجتهد. عمرك ما تتكى على الاجتهاد ديال الناس، حيت لا تكيتي على الكتف ديال الاجتهاد ديال الناس غنحيد كتفي وغطيح. شكرا. دائما اجدد الترحاب، مرحبا بكم. العجانه ايتيمات عوض 1200 درهم غتاخذوها ب 12000 ريال، 600 درهم فقط. صافي حمزه، حيد كتفك، قريبا حيدو باش يطيحوا. الثمن ديال هادو 3 ب 50 درهم. شوف عافاكم الاخوان، ثلاثة ديال الكيسان واعرين بريستيج ب 1000 ريال. حتى هادو ديال القهوة غتاخدو ثلاثة الباكيات ب 50 درهم، ثلاثة الباكيات ب 1000 ريال. حتى الطراب اللي كتشوفوا دابا الثمن ديالو 1000 ريال. حتى هاد les plateaux، لا ماشي حتى هاد les plateaux، غتبان ناخدو جوج ب 70 درهم. هذا خويا الكاس ديال العنبه. شوف معايا الكاس ديال العنبه عزيز، ما عرفتش علاش عزاز على الناس بزاف هاد الكيسان، والصراحة لانه كاس ديال العنبه موديل جديد، style جديد، design جديد في العنبه. والله شوف الشدة ديالو زوينه. تعمر لينا شي دكه في ديال اتاي، يلا سير. ثلاثة ديال الباكيات. لا عرفتي شكون يعمر لك الدكه؟ غيعمر علينا حمزه. ثلاثة الباكيات ب 1000 ريال. جيت للبرنوسي وتقديت بزاف ومعامله زوينه، خصوصا حليمة ويحيى وحمزه. تحية لحليمه، شكرا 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 حليمة بزاف، لان بزاف الناس كيشكرك في les commentaires. تحية كبيرة لحليمه وتحية كبيرة لحمزه، دار مسكين الدرسه، الله يجيب الشفاء. اخوان، اي واحد كيشوف ال live يدير j'aime ويبارطاجي ال live، لانه ارخص محل كيبيع الاواني المنزلية في المغرب هو اواني شعيب. دعموا ال live. وغنعاود نرجع عاوتاني، حمزة عافاك، غنعاود نرجع على التفصيل اللي، ولكن شوف، الا بغينا يبقى مستمر ان شاء الله كلشي كتب حصريا عند اواني شعيب. هذا التفصيل هذا عافاكم غنعاود نحطو في الارض، حيت كل مرة كيدخلونا الجداد، وغنعاود نحط هذا اللي صغر منه باش تشوفوا التفصيل قداش. شوف شوف التفصيل غتكون فيه تقريبا 36 سنتيم، تقريبا ما بين 30 حتى 36 سنتيم، يعني تفصيل كبير. زاج ماشي بلاستيك، زاج عافاكم زاج. شوف doré كيجي واعر، عرفتي ال doré اللي كيبان دابا وسط الماعن، فحال عرفتي ملي كتحطو في الطابله مع شي تويشيات، مع شي طويجنات، كيبان واعر. هذا normalement كيدير 80 درهم، 70 درهم، وحنا كنا كنبيعوه ب 1000 ريال. انا كنت كنبيعوه ب 1000 ريال promotion، اليوم كنعطيوه cadeau لل client ديالنا وكنبيعوه اليوم ب 400 ريال، 20 درهم. هذا cadeau، هذيك 20 درهم غير واحد الثمن رمزي كناخذو عندكم. 400 ريال، جيو تاخذوا 10، 20، 30، كاين فيه العدد كبير بزاف، ما غاديش تحشموا معنا. ولكن الجمعة والسبت والحد ال solde مازال مستمر، اثنين، ثلاثة، أربعة، الخميس، الجمعة، حنا ال solde مازال مستمر إن شاء الله حتى رمضان. ولكن هذا ال solde اللي غيكون فيه غير الجمعة والسبت والحد. نزيدو الاثنين مهدي، نزيدو الاثنين سيدي، الجمعة والسبت والحد والاثنين 400 ريال. من جد وجد ومن زرع حصد. شكرا. كاين شي تعاليق ما كيطلعوش ليا. يا جبل ما يهزك ريح، ديما شعيب. شكرا لكم بزاف، عقلت عليكم ملي كنتو في المحل الاول ديال البرنوسي. نعم، انا من القنيطره ولكن دابا في كازا وغنجي نتقدى عندكم. مرحبا، كنديروا خدمة توصيل. واش عندكم وراقه ديال الشباكيه؟ ام البنين كتقول تحية الحمية، كتحيه الحليمه اخويا حمزه. حليمة دائما اجدد الترحاب، مرحبا بجميع الزبناء ديالنا الكرام على هذا البث المباشر. اجيو تستافدوا من ال solde و les promotions والهمزة والعروض الزوينه. اجيو تستافدوا من les promotions الواعره بصحة والراحه، بصحه. اشنو خديتو عندنا؟ خديتي عندنا مقلة عجيبة وخديتي عندنا برما. ما كنبينش الناس، ما تخافيش، كوني هاني، مهبط الكاميرا. وخديتي عندنا بانيني la marque لوكسيس original، خديتي ديال 180 درهم. كنت تقول لها هز ديال 200 درهم، حتى ديال 180 درهم مزيان. جربتيها هذيك النقطه؟ بغيت نقول هذيك السخونيه مني عاودتي قلبتيها ما لقيتيش فيها المشكل. عافاكم، اي واحد كيجرب البانيني المرة الاولى وطلعت فيها شي دخان ولا سخونيه راه normal. اي حاجة ديال الضوء ملي كتجربها اول مره، هاد السيد هذا جربها وبانت لي بحال واحد الدخان خارج صغيور، راه اي حاجة ديال الضوء كتجربها اول مرة كيقدر يخرج منها الريحه، كيقدر يخرج منها الدخان، كتقدر تعطي فحال الريحه، لانه كتكون يلاه كتجرب لاول مرة وكيكون واحد التويشيات لداخل اللي كيعطيو ديك الدخان شويه. ولكن التخديمه الثانية والثالثة ما كيبقى فيها، التخديمه الثانية ما كيبقى فيها والو، طفيها وتعاود تخدمها تمشي لك مزيان. تفصيل 20 درهم حصريا عند اواني شعيب. شوفوا معايا هذه هي واعرة، جاو ليها الناس. شوف هذه هي واعرة، شوف هذه خشبيه ورسولين بالكرتونه ديالها يا اخي. شوف بالكرتونه ديالها، بالكرتونه ديالها 400 ريال. صراحة راه بعض المرات كندير شي اثمنه. قبيلة كنت في واحد الادارة وانا نتلاقى مع واحد السيدة، وهي تقول لي، بدينا كنهضروا بحال هكا، قديت واحد ال service، وانا نقول لها، قالت لي مرحبا بك الا خصك شي حاجة واحدة اخرى، وانا نقول لها حتى انا مرحبا بك الا خصك شي حاجة في الماعن. وهي تنقز وحده، وهي تنهضر وحده حدا، وهي تقول لي واش انت اواني شعيب؟ قلت لها هو انا. قالت لي عرفتك من الصوت. دابا انا الناس كيتلاقاو معايا حيت انا ما كنبينش وجهي، كيعرفوني الناس من صوتي ملي كنهضر. قالت لي راه كنسمع الصوت وكنقول واش هو هذا اواني شعيب. عرفتي اش قالت لي السيدة الاخرى؟ قالت لي واش دوك الاثمنه بصح؟ قلت لها والله حتى بصح، اقسم. وهي تنقز عليها الاخرى، قالت لها راه كنتقدى عنده، والله حتى بصح. قلت لها انت هي السيده. قالت لي لان اثمنه vraiment داك الشيء ما يمكنش. قالت لي والواعر ان الثمن عندك طيح. هذه اللي عجبتني، هذه الكلمه، سمعوها. قالت لي الثمن طيح ونفس الجودة ونفس ال qualité اللي كاينه طالعه عند الاخرين. قلت لها هنا كيكون المعنى الحقيقي ديال اواني شعيب. مرحبا بكم. ثلاثة ديال les plateaux ب 80 درهم شوفاج، لا، ثلاثة ديال les plateaux 99 درهم. عافاكم الدراري، شي واحد يبقى معايا. ثلاثة ال plateaux 99 درهم. قلت 80 درهم، كنت غنقفر على الدراري غدا. ثلاثة ديال ال plateaux ب 99 درهم. الشوفاج 1200 ديال les watts، la marque Elite، حتى هو 99 درهم. التيرمو، عندنا هاد البرما inox 180 درهم، 4 يترو، وايد حمراء 190 درهم، كتزيد 10 درهم. البرما راه فيها ثمن واعر بزاف. ال hachoir، عندنا hachoir كرافت، هي la tendance عندنا في les hachoirs بكل صدق. hachoir كرافت 3 2 يترو دايرين ليها 150 درهم. علاش؟ لان فيها les watts بزاف، فيها بزاف ديال المواس، الربيع، بصله، مطيشه، اللحم، كلشي كطحنو. حتى من الثومه كتقشرها، حتى من البيض كتصفيه، حتى من البيض كتضربو. دير ليها 150 درهم. او 3 ايترو ديري لها 190 درهم، او جوج كيسان ديري لها 4000 ريال. وكاين عندنا كذلك البانيني فيها ثمن واعر. ليكسوس inox 180 درهم، ليكسوس جرانيت 190 درهم، كرافت جرانيت 4000 ريال. هاد البانيني جرانيت inox راها la tendance trend ديال اواني شعيب، وما حشمتناش مع ال client. مرحبا، يلا كلشي partager ال live. انا عارفكم فرحانين بزاف بهاد les promotions، انا عارفكم فرحانين بزاف بهاد ال solde، ياك فرحانين بزاف بهاد ال solde؟ مرحبا بكم. ما كنبينش الناس في وجوههم على فكره، باش كنقولها لل client باش يبقاو مرتاحين، فهمتي؟ كيف قلنا لكم، غنعاود نذكر هاد التفصيل هذا اللي كنا كنبيعوه ب 1400 ريال. شوف معايا مزيان، ديال الزاج. سمعتي الثمن ديال التفصيل ولا مازال؟ مازال 1000 ريال، 1400. لا، نقصوا، قلتي معناتها 50 درهم، ولكن واحد فيه ثلاثة ب 50 درهم. واخا، دابا شوفي دابا انت cliente، الا وقفتي عافاك، بغيتك تجاوبيني بصراحه. غنقول لك الثمن ديال هاد التفصيل وجاوبيني بصدق. الا كنت مغلي، انا داير live، ما تحشميش مني، قولي لي غالي يا وليدي، صافي، ما تحشميش مني. شديه بعدا، قلبية، زاج. ثقيله. زاج. جاجة. transparent، هذا دايرين ليه 400 ريال. Impossible. قولي الصراحه. لا لا، رخيص، والله رخيص، باطل، ماشي رخيص. بزاف، حشومه نبيعو، حشومه، ياك؟ خذي منه شي 10. اعطاه 10 خويا، اعطاه 10. دائما اجدد الترحاب، مرحبا بكم بجميع الزملاء ديالنا الكرام على هذا البث المباشر. اواني شعيب كيرحب بكم. لا، كنا دايرين هادو بليدين ثلاثة ب 1200 صغيورين. لا، طبقات لا. نعم، ما عقلتش. لا، هادو نين. لا، هادو ثلاثه. اعطينا اخويا التفصيل ديالي عافاك نوريو. انت باغي تاخذو دابا، اعطيه. شوف شوف شوف، فين هو ال stock ديال هذا؟ فين هو؟ فين هو؟ بلاتي نوري الناس شحال كاين فيه، بلاتي ما خرج. او الزواقات، راه ليا اخويا، راه اي ما وريتينيش اخويا الزواقات. زيد زيد، اجي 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 اجي. اش ارى لي الزواقه، زيد. هادشي واعر، هادشي ب 400. واش هادشي بصح ولا كتسط عليا؟ كمية محدودة اخويا. لا لا لا، شوف شوف، هادي واعر، زيد. كلهم واعرين. هادشي كنواعدوا الناس اللي كيشوفوا فينا دابا، غيكون الجمعة والسبت والحد. اللي جا الاواني شعيب الجمعة والسبت والحد غياخذ هذا ب 400 ريال. سؤال نسولكم، شكون اللي زوين؟ هذا غنسميوه رقم 1، وهذا رقم 2، وهذا رقم 3، وهذا رقم 4. شوف اخويا شوف، يلا عطيونا في التعاليق. رقم 1، 2، 3، 4، 4. oh my God، كنفرح مني كنبيع شي حاجة رخيصه، والله العظيم الا انا كنفرح والله. 400 ريال ترى ما يمكنش، ترى كنحلو مع 10 الصباح. ولكن شوف حمزة، غندير واحد القضية زوينة حمزه، ممنوع شي واحد ياخذ اكثر من 6. لا لا لا، عرفتي علاش؟ حيت لا يقدر شي واحد يجي ياخذ لك فيه 100 ولا 200، يقدر راه يبيعوه ب 500 طير هذا. تخيل معايا واحد، تخيل معايا هذا مفرشوا شي واحد في شي قيصرية وكيقول لهم 500 ريال، 500 راه يكمل. اذا غنبيعوه للناس اللي كيتقداو عند اواني شعيب، حتى واحد ما يفوت فيه 6. 5 5. 5، لا لا، نزيدوا واحد. 100 درهم عبار. 5، يلا سير 5 باش يعطي 100 درهم ويخرج. 10 ب 70 درهم، والصغيرة ديالها 10 ب 60 درهم. بلاتي نعطيكم ال localisation عافاكم، بقاو معايا الاخوان، بقاو معايا نعطيكم ال localisation ديال اواني شعيب. اواني شعيب البرنوصي، شوفوا معايا مزيان المحل ديالنا جا كاين هنا الريدبان ملاصق معاها استوديو ياسين، المحل الاول في كوفي وحنا الثالثين. اواني شعيب البرنوصي، مرحبا بكم. غدا ان شاء الله غنحلو من 10 الصباح حتى 10 الليل. التفصيل غتاخذوه ب 400 ريال، وكل واحد عنده الحق ياخذ اقل من 5. عافاكم باش نقدروا يبقى عندنا الخميس، يبقى عندنا الجمعة والسبت والحد. صراحة كلهم زوينين، ولكن رقم 2 زوين. ام عمران اختارت رقم 3. عافاكم الاخوان، هذا التفصيل هذا ما غيكونش في خدمة la livraison. عافاكم ما قلتش هذه الكلمة مهمة، خدمة la livraison ما غيكونش، لانه هادشي ديال الزاج فيه le risque وتيقدر يكون فيه التهراس. كنعتذر بزاف الناس ديال خارج مدينة الدار البيضاء، اللي بغى التفصيل يقدر يلتحق بنا هنا في مدينة الدار البيضاء، او راه كنديروا service l'emballage، كنديروا كل ما في جهدنا، mais كنخافوا هادشي ديال الهرس، كنخافوا هادشي يتهرس ولا شي حاجة. هادشي علاش. واخا سيدي، هاد التفصيل غادي يبقى السبت، الجمعة والسبت والحد والاثنين. يلا زيدوا نزيدوكم الاثنين. يلا حمزة عطينا التفصيل نمره 36 باش نشوفوا واش هاد القياس نمره 36. ها هو التفصيل نمره 6، بلاتي، ها هو التفصيل نمره 36 تقريبا، بلاتي تقريبا قد ما بانش. هذا هو التفصيل نمره 36، ناقص على النمرة 36 بشوية، ولكن الا اختارينا هذا غنلقاو واقيلا قد النمرة 36. شي ها هو، انا هزيت لكم التفصيل نمره 36 باش تعرفوا التفصيل قداش. شوف هذا هو التفصيل نمره 36، وهذا هو اللي كنبيعو لكم ب 400 ريال. عطيني النمرة، عطيني النمرة 36. هذا هو التفصيل نمره 30. شوف ها هو راه كبر منه، كبر منه. انا غنعطيكم الصغير النمرة 10 ونص اللي كنا اللي كنبيعو 3000 ريال. ها هو راه صغر منه. يلا الاخوان، الثمن ديال هذا التفصيل 400 ريال حصريا عند اواني شعيب. كنرحبوا بكم الاخوان. كنرحبوا بجميع الزبناء ديالنا الكرام. نايضه بالعروض، نايضه ب les promotions، نايضه بالهمزه، نايضه بالاواني المنزلية الرائعه. شكرا لكم. واش غيكون في المدينه؟ هاد التفصيل كاين في المدينة وفي البرنوصي وفي القريعه وفي الحي المحمدي. انا معك، انا معك. شكون؟ بغيت نسولك رقم 1 الاخوان. شكرا لكم. دائما اجدد الترحاب. البانيني 99 درهم. يلا نوريكم سلعه اخرى فيها ثمن واعر. البانيني ب 499 درهم. زيد البانيني كرافت 199 درهم. واللي بغى لوكسوس حتى هي 199. لا، هذه 3600 وهذه ب 199 درهم. الضراب 1000 ريال، اللي كبر منه 1200. les blenders فيهم ثمن واعر الاخوان. شكون اللي مازال ما خداش les blenders؟ شكون اللي غياخذ عندنا ال hachoir؟ رمضان على الابواب. جو تاخذوا les blenders، جو تاخذوا ال hachoir، جو تاخذوا les paninis. الطراب عندنا فيه ثمن زوين، 1000 ريال، 1200. واللي بال mixeur 120 درهم. العصاره ديال الليمون كتبدا من 90 درهم. البرميد inox فيها ثمن واعر. بلاتي، واحد السيدة قالت لك واش كاين في المدينه؟ انا نوريكم اواني شعيب المدينة فين كاين. بقاو معايا، بقاو معايا، بقاو معايا الاخوان، ما تزابيوش. في البرنوسي جينا ورا النيابه، ملاصقين مع السوديو ياسين. البرنوسي كامل كيعرفنا. المدينة القريعه جينا حدا الرومبو ديال مالي البونج. الحي المحمدي عندنا اللي مقابل مع دوره المذاكره، قهوة تيتانيك en face معاها، واللي في الطلعة ديال القصريه. وبالنسبة للمدينه انا نعطيكم النعت بالضبط فين كاينين. 424 كا. شكرا لكم.